عسلامة، مرحبا بكم. كالعادة ما تنساش تعمل j'aime الفيديو، abonner في ال chaîne، زاد باش تشاركوا الفيديو مع أصحابكم باش تاخذوا تحسن. كما شفتوا عنوان الفيديو، site إيقاعات شامل، ال site يحتوي أكثر من 400 إيقاع، site احترافي، إيقاعات احترافية. الناس الكل باش تسحق الإيقاعات هذه باش تحملها، إيقاعات تشمل جميع أنواع الموسيقى الكل، معناها الغربية، الكلاسيكية، الشرقية، من جميع أنحاء العالم الكل. يعني كانك سوري تنجم تحمل ال site، كانك عراقي تحمل ال site، كانك سعودي تحمل ال site، كانك تونسي، كانك ليبي، كانك جزيري، كانك مغربي، كانك سوداني، كانك من أي منطقة في العالم تنجم تستنفع بال site هذا، خاطر ال site هذا يحتوي على الإيقاعات الكل. ال site هذا سبق وأنا نزلته في قناتي على اليوتيوب، أما ال site محمي بكلمة سر، وبرشا commentaire ات وصلوني لأنه ما نجموش يحملوا ال site، ما نجموش يتحصلوا على كلمة السر بتاع ال site، فقلت نعاود نحمل ال site. وهذه المرة ال site ماهوش محمي بكلمة سر، وهذه حاجة الناس الكل يحبوها، معناها تنجم تحمل ال site طول. وزاد الحجم متاع ال site ما عادش 500 ميجا بايت ولا 200 ميجا بايت فقط، وهذا حاجة مفيدة برشا، معناها تنجم تحمل ال site فيسع فيسع. وحسنت شوية من جودة الإيقاعات وشوية ركحت الأكورديات خاطر ما كانوش باين برشا les accords. donc ال site بالحق مزيان برشا، وكان حملته قبل تنجم تعاود تحمله تو من غير كلمة سر مع شوية تحسينات شوية في الإيقاعات، وبحجم 200 ميجا بايت فقط، ما عادش 500 ميجا بايت. donc حاولت نقص le max من الحجم نتاعو. كما تشوفوا ال site هذا، ال site فما الإيقاعات نتاع الراي، فما الإيقاعات الشرقية في الوسط، فما الإيقاعات التونسية والمغربية والليبية، فهو الصفحات في الخمس صفحات الأولى. donc site بالحق طالع على الآخر. نشوفوا شوية الأصوات نتاعو، شوية الإيقاعات. كما قلت لكم في الليبي، الشرقي، الغربي، donc باش نسمعوا برشا أنماط بتاع إيقاعات. نسمعوا. ملاحظة برك شباب، حبيت نقول لكم فما 3 صفحات من ال site، يظهر لي صفحة 19، صفحة 17 وصفحة 13 هما الوحيدين اللي ما يخدموش فيهم الإيقاعات. حبيت نذكركم، أنا يعني لقيتهم بعد ما يشتغلوش الإيقاعات، المشكلة مش من عندكم، معناها المشكلة من ال site والإيقاعات. وتو ما حذفت الأصوات خاطر كيف نعدل على ال site ساعات الأصوات، ساعات الإيقاعات تصير فيهم بعض الأخطاء تولي ما يمشيوش الإيقاعات. كما تشوفوا ماذا شوية إيقاعات من الإيقاعات من الشمال، من المغرب العربي، إيقاعات تونسية، إيقاعات ليبية، وإيقاعات يستعملوهم زاد الجزائريين شوية المغربيين. ما فما إيقاعات بالطبيعة شرقية، سعودية، إماراتية، فما كل شيء، معناها تنجموا تلقاو كل شيء site. ما نحبش نطول برشا الفيديو على خاطر إني أنا هبطت déjà site من قبل، donc فما عباد ممكن مش تستنفع بال site وفما عباد مش باش تحمل ال site. كانك أول مرة تستنفع بال site، اكتب لي تعليق وقول لي عجبك ال site ولا ما عجبكش، وعمل لي j'aime الفيديو. حتى كانك حملت ال site من قبل، توك تنجم تو تحمله من غير كلمة سر، وهذا حاجة باهية على الآخر باش تسهلك إنك تحفظ الأصوات فيسع، ما تقعدش كل مرة تحب تلوج على كلمة السر شنيا باش تحفظها. donc هاكا ال site قدامكم تنجموا تسمعوا بيه كل شيء، تنجموا تحملوا، تنجموا تعملوا أصواتكم، تنجموا تعملوا site اتكم الخاصة بيه. فما برشا site ات أخرى زادة قاعات شاملة هبطتها قبل في اليوتيوب، إن شاء الله تعجبكم. وكان تسحقوا أي حاجة عندكم ال commentaire، ساعات سامحوني كان نبت عليكم باش نجاوب على ال commentaire، خاطر ساعات يمكن ما عنديش وقت ولا ما شلقتش ولا ما انتبهتش لل commentaire. Donc يلزم مرة باش يجي وقت نجاوبكم، معناها ممكن بعد نص نهار، ممكن بعد ساعة، بعد اثنين، بعد نهار، بعد أيامات يعني، أما مش نجاوبكم إن شاء الله.